وبتوع الباركينج جم جري عندي بيقولوا لي في ايه يا فندم؟ قلت له فندم ايه؟ انتوا خليتوا فيها يا فندم اصلا؟ انتوا ولاد صارموا؟ البنت الفضلة قوي جدا قاطنة البر اللبناني، اسلوبك كان ارخص جدا من اني ارد بلساني، ولكني من بعد ما شفتك وسمعتك وحقيقي مشاعري تعباني، فكلامي هيبقى مع اهلي. يا بلادي يا حرة يا وحشاني، انا اسف جدا في الاول لو كنت في مرة عكست في يوم، ولكني حقيقي مش طبيعي، ولكن في ساعات بنعوم على العوم ونعاكس اليعني هزار، وصراحة ده شغل عيال مش شغل كبار. بإيدينا رخصنا بلادنا وأهالينا، وزي ما شفنا شتمنا حمار. مش فارقة مذكر أو أنثى، القافية أهم من الصرصار اللي شتمنا، وكلاب السكة بفلوسهم صبحوا عمامنا. سواء التاكسي والسرفيس والتوك توك مالكوا يا رجال؟ اتخيل كده أمك خرجت وعكسها عيل بريالة وتحرش بيها ولمسها، احكيلي يا خال تحميها ازاي من شغل عيال؟ ملعون المال اللي زللنا وكسرنا وكاسر في نفوسنا، هنموت ما نموت وكفاية تدفننا فلوسنا. ملعون يا كفيل يا مكفلهم او عامل انك تكفلهم، يا كرامة مفيش ليكي بديل. والروس بتدلدل للدولارات، سلمنا شرفنا المناديل والروس بتدلدل للدولارات. ملعونة فلوس بتهزقنا، ملعون خواجات بيزلونا، ده البيت بتابونا يا جدعان، يا بشر ألوان صونوا بناتنا. اتفوق على كل اللي عاكسهم، اتفوق على كل اللي يضايقك. أهالينا اتهانوا، ما هو عادي، في بشر زينا، في كلاب زينا بتضايقك. أنا آسف جدا على الماضي، أنا آسف كنت فاكرني حويط عايش وبعاكس بنت الناس ونسيت أختي. أنا عشت عبيط بتعاكس بنت لوحديها، بتعاكس واحدة ومامتها، بتعاكس واحدة وخطيبها، بتعاكس ميتة في سكاتها، بتعاكس بنت بتحجيبة، بتعاكس بنوتة بجيبة، بتعاكس برضو بدون أسباب. لو كانت دي ثقافة أمة فثقافة هباب نتحرش بس. ونشوفنا كلاب عكست واحدة، لا مش بنحس ولا نتحرك، ومدام البنت ما هيش بنتي فهنسكت خليها في سرك، أو ونقول لا يا خسارة وشفتوا يا ناس بينا وبين بعض. سلمنا شرفنا للشارع وهتكنا العرض، على فكرة دفاعك عن واحدة في الشارع مش سنة، ده فرض. تعرف كم مرة عكس أختك أو أمك خالتك أو بنتك؟ تعرف متجايز قوي جدا تيجي مرة وتتعاكس ستك؟ وهي واحدة غريبة ففضحتنا، في الغالب بقى سكتوا بناتنا ولا قدرت تنطق أو تحكي وتقاوم كل اللي جرالها. دي اتعكست من كل الشارع، يمكن اتعكست من جارها، جارها اللي زمان كان يحميها. الله العالم يا بلادي ضمايرنا تبدل ايه فيها؟ في صعار بقى ماشي في ولادها، والصمت لا يمكن يشفيها. يا شباب يا كبار فتح عينك، يا شباب يا كبار فتح عينك، نمنع ونوقف بقى حالا، لو مات البلا نرتاح بالا، نطمن على كل بناتنا. انا اسف ياما يا مصرية، انا جبت اللعنة لمكانك، حقك على راسي يا بهية، من اليوم ده انا هبقى امانك، ومليش دعوة بيجرى في العالم كله من حكايات. لو عادي حداهم يتهانوا فبناتنا مش اي بنات.